السلام عليكم يا جماعة، ما تنساوش باللي كاين ال live العشية في يوتيوب، donc نلعبوا GTA 5 ان شاء الله كيف كيف ياك، ولا كان عندنا شوية الوقت نلعبوا شوية ARK Survival of the Fittest، ولا ما سعفناش الحظ نهار الاحد ان شاء الله في الليل كاين event تاع ARK Survival of the Fittest، حابين نواسوه مع les Gaming Geeks، تعرفوا الجماعة تاع les Allemands هذوك وتاوعنا تاني. مرحبا بكم في ال ARK Survival of the Fittest نهار الاحد في الليل 21 ولا. المهم اليوم العشية على 9 heure جزائرية، على 9 ان شاء الله تاعكم GTA 5. OK، هيا السلام عليكم. Aye. Hey. Hey. حبيت تتبع فيكي بركة حاجة سهلة، épisode 1 2 3 4 راهي بدات تحلى، نكون معاك à jour دايم دايم معاك المارياتشي LP. مرحبا بكم في Let's Play، نبراكي les banques نشارجي les tanks، حاجة هبال hardcore gore كيما تريفور، ما كاش لي ديترونيني explosif بال détail، الاش دي خباط الكراس يديرو في les tonneaux، طاشتو تحت فيه وعشقتو، قلت هذا لازم نكسبو c'est bon نيكو باللي خلاص تاع حكاية 60 جيجا. شعب قسام سهل لك الاحسن، ندير لك let's play تاع Grand Theft Auto 5، انا اوندير.